السلام عليكم، مرحبا بكم في القناه ديالي وفيديو جديد. وكما كتشوفوا فيديو مختلف على الفيديوهات اللي كندير. خرجنا من الكوزينه وغادي نمشيو نديرو شويه ديال البريكولاج. الوغ ان شاء الله غادي نصايبوا كالندري رمضان، الله يدخل علينا بالصحه والعافيه وبمغفره الذنوب، وان شاء الله يرفع علينا ربي هذا الوباء. دونك بما اننا حنايا في هذا الحجر الصحي، صايبت كالندري بسيطه يقدر يكون عندك هادشي في الدار، ولا لا مشيتي تقداي قوام رمضان تلقاي هاد لي غوبلو وتجيبيهم معاك وتصايبي واحد الكالندريه لوليداتك، تصايبيها انت ووليداتك. انا في لا فيديو صايبتها بوحدي باش ما يبانوش وليداتي، مي دابيتود كنصايبها معاهم. كيما شفتوا كتجي على هاد الشكل. كالندريه بسيطه درت فيها هي لي غوبلي. درت كادر، الا ما كاينش كادر ديروا خشبه، ما كايناش خشبه تلصقي لي غوبلي في الحيط وديري واحد الكوان ديال رمضان. دونك ان شاء الله غادي في الاخر الفيديو غادي نبارطاجي معكم الكالندري اللي درت العام اللي فات. درتها بالبابي كادو، درتهم كميمسات وشديتهم بخيوطه وعلقتهم في واحد العود، جاو زوينين اوريجينال. وغادي نبارطاجي غادي نوريكم عفوا واحد كالندري اخرى اللي بغى يديرها بلي فيلتر ديال القهوه. هذوك اللي كيكونوا في الابيض وفي الماغو تا هما كيجيو زوينين. وفوالا، وخليكم حتى الاخر ديال لا فيديو باش تشوفوا لي فوتو ديال العام اللي فات. وان شاء الله غادي يكون هذا الفيديو الاول. ابخي ان شاء الله غادي نوريكم الفيديو الثاني كيفاش غادي ندير الكوان ديال رمضان. بكل شيء اللي وجدت ان شاء الله تعجبكم وتوصلكم الفكره. ان شاء الله انا حطيت لكم الفيديو سيمانه قبل باش اللي عجبته الفكره يقدر يديرها لوليداته. السلام عليكم، كما كتشوفوا معايا ان شاء الله غادي نبداو في نصايبوا الكالندري ديال رمضان. ان شاء الله بحول الله غادي نصايبوها بشي حاجه اللي هي بسيطه مع هذا الحجر الصحي. كاع المغازات ديال البريكولاج ديال الديكوراسيون كلشي مسدود. دونك تقدري تصايبيها بحويجات بساط. انا جبت لكم حوايج بساط وغادي نسهل لكم حتى كيفاش غتصايبيها. الا ما كانتش عندك لاكول تقدري تخيطيهم، تقدري ديري بالسكوتش دوبل فاز. دونك غن غادي نحاول نبسط لكم حتى الخدمه ونعطيكم دي زاستيوس اللي تقدروا تستعملوهم في هذا الكالندري. الوغ بالنسبه لهذا الكالندري ان شاء الله غادي نصايبوها بلي غوبلي. الوغ الا ما كاينش عندك في الدار هادو ديال الكاغط، الا ما كاينينش في الدار غتمشي للمغازا سي سور تلقايهم. الا ما لقيتي هادو ديال الكارت غتلقاي ديال البلاستيك. دونك غادي نحتاجو لي غوبلي كما كتشوفوا معايا، والهي هذاك اللي هكا فيه داك الزواق هذاك طابلو. غادي تستعملي الا عندك طابلو في الدار، ولا غتشري شي طابلو بحال هكا تا هما كاينين في المغازات كما تيبان لكم. طابلو كبير، انا هنايا خديت طابلو كبير سامبل. غتشوفوا واش غادي ندير ليه ان شاء الله. غاديش نخليها انا هكاك، غادي نبداو ان شاء الله. غنشد الطابلو غادي نحاول نحلو وغادي ندورو هكا. دونك هذه ما غاديش نستعملها انا حيت ما غتجينيش مع لا ديكو اللي غادي ندير في هاد لوكون اللي غادي نديرها ان شاء الله ديال رمضان. البنات اللي مدخله ما غاديش يجيوني مع داك الماغون. دونك غنخليها هكا. هنا كاينه واحد البلاستيكه كتخيل فوالا كنت غنخليها. دونك غادي نرد هذه هي بلاستيكه. هذا ما غاليش، هادو من لي طابلو سامبل باشير. غادي نشد قلبتو كما كتشوفوا. دابا غادي نخدمو. غادي نشد لاكول، شوفوا واش كيبان. وي تشدي لاكول. كيبقى الزواق على حسب كيفاش نتي غادي تزوقي.
الا ما غاديش، الا تقدري تخلي الورقه هكا سامبل، ديري ورقه بيضاء سامبل وتخليها هكا. مي انا كما كتشوفوا اللوينات ان شاء الله اللي غندير في هاد لو تيم ديال الكالندريي، غندير هاد اللوينات وداخل فيهم الذهبي. هذا تسبيح طويل. دونك انا غنلعب بهاد اللوينات نوريكم، غنخليكم مفاجاه كيفاش غنكمل ابخي لا ديكو في الطبله. هذه حتى هي، هادو انا خديتهم في من كان راس العام، ولا راس العام كيديروا بروموسيون تخفيضات في داكشي اللي داروه في راس العام، وهادو كانوا حاطينهم مع داكشي ديال السابان، داكشي اللي كيعلقوا في راس العام في السابان ديك الشجره، ولقيتهم دايرين ليهم 50%، وانا عجبوني خديت منهم على حساب رمضان. وهادو كاع كما كتشوفوا، دونك دايرين ليهم، كانوا دايرين لهم 50%، وخديتهم على حساب هاد رمضان. كنت باغا ناخذ شحال من حاجه اخرى مي مع هاد الحجر الصحي وشي سدوا لنا واحد المغازه اللي كتعتقنا. فوالا دونك غادي نقضيو بهذا الشيء اللي عندنا. جاب الله خديت انا هادو. دونك كيما شفتوا درت لاكول. دابا غادي نشد هذا الدوغي كما كيبان لكم، غادي نحاول نديرو هكا بارتو. درت لاكول باش من غندير انا هذا غيلصق هاد لي بايت هكا، غادي يلصق. نقولوا البريند كاع سي با يقدروا. دونك هاد لي بايات هكا فوق لاكول غادي يلصق باش من نلصق من نسد هذا الطابلو ديالي ما غاديش تبقى ديك الورقه بيضاء، غادي تكون هكا فيها هاد لي بايات على حساب لا ديكو اللي دايره انا باش تمشي ليا معاهم. الا ما كاينش بلاش تخليها بيضاء، ولا تلعبي انت بهاد الورقه هادي تقدري ترسمي فيها شي حاجه مع شي صومعه، شي قبه، شي حاجه نتاع رمضان عفوا، ديال شي حاجات تترمز لرمضان. دونك نظن غيكون شد. وي دابا غادي نشدها وغادي نقلبها. فوالا كما شفتوا قلبتها. دابا غادي نجيب الطابلو غنسدو. كما قلت لكم هذا الجزء الاول فاش غنصايب الكالندريي، ابخي غادي ندير الجزء الثاني فاش غادي نصايب الطبله. نديرو على جوج اجزاء عفوا. انا درتو هكا قبل سيمانه قبل باش اللي بغى نعطيه فكره. وهنايا درت انا غندير لي كوبلي غنعطيكم فكره ديال لي فيلتر ديال القهوه. اللي ما عندوش كوبلي ما كاينش الطابلو يقدر يدير بلي فيلتر ديال القهوه، غنوريهم لكم. الوغ الطابلو ديالي كيجي هكا كما كيبان لكم تبدل، لا ما بقاش سامبل، دخلت فيه لي بايات احسن. خرجت لي هذه كما كيبان لكم. الطامليدر زوين كما كيبان لكم هكا فيه داك لي بايات احسن. الوغ دابا اش غادي نديرو ان شاء الله،
انا غادي نلصق انا غادي نلصق ان شاء الله بهذا بسكوتش دوبل فاس. انا غادي نلصق بهذا. الوغ اللي ما عندوش سكوتش دوبل فاس، انا جربت باللصاقات الاخرين ما لصقش. مي عندي فكره اخرى اللي هي غادي تشدي البره ديالك، غتشدي شي بره بيان سور تكون شي بره غليظه اللي تقدر تدخل بين هادشي. غادي تشدي البره وغادي تعقدي العقده هنايا، وغتدخليها من هنا كما كيبان لكم. يا بخي من تدخل من هنا ابري دوزيها، ابري غدوزيها في الطابلو. شوفوا اش كيبان لكم. وي ابري غدوزيها في الطابلو وتخرجيها من على برا وتعقديها عاوتاني. واللي عنده فين هو عنده هذا والسي يقدر يستعملو. اللي عنده هذا والسي يقدر يستعملو. ما عرفتش انا شنو سميتو. كديري الكوبلي ديالك هكا، غديري الكوبلي من هنا وغادي تطرطقيه من هنا باش يتسد من هنا. فوالا غادي تلصقي الكوبلي وديري هكا وتلصقيه. دونك غنبداو على بركه الله. انا هاد الطابلو هز لي 5 ديال لي كوبلي كما كتشوفوا. شريت هاد اللون، كنت بغيتو انا هي الدوغي والكحل. مالوغوزمون ما لقيتش، لقيت غير هاد الشكل داخل فيه الغوز، وخديت هذا اللي غادي شويه لهاد اللوينات. غادي نخلطهم. دونك انا هنا غادي ندير 5. غيجيوني 5 غندير 30. كما كتشوفوا غنبقى نقلب في اللوان. غنستمر هكا حتى نسالي. يلا وصلت 20. نزيد 10 اخرى. كيبان مزيان. فوالا ما غاديش نخليهم هكا واقفين، غادي نوجد السكوتش وغنبدا كنلصق ان شاء الله. وبصراحه احسن بسكوتش سكوتش دوبل فاس. بعد ما لصقت لي كوبلي كاملين درت فيهم هاد السكوتش دوبل فاس كما كتشوفوا. الوغ دابا غادي نحاول نحيد هذا باش نلصقهم تو سويت. غندور الجهه الاخرى باش نحاول نلصقو مزيان. فوالا ساهي لصق. طيرت البلاستيكه اللي غنحاول نخشيها. فوالا ها هو كما كيبان لكم لصق الكوبلي ديالي. دونك غادي نكمل هكا. نحاول نديرو
السويد تحتو. كيلصق فيه ساع. حاول باش ما يجونيش مزاحمين. ندير فوالا. هي حاجه بسيطه، خاص غير الافكار تقدري. انا عطيتك فكره هكا بهكا لي غوبلي لي غوبلي وسميتو والطابلو كما كيبان لكم. جاني مزير لتحت، نجي نحاول كيلصق مزيان. انا جاب الله ما وركش كما قلت لكم، عطيتكم فكره ديال هكا الطابلو ولي غوبلي، مي انا درتهم على هذا الشكل. تقدري انت ديرهم بشكل اخر، تقدري ديريهم بشي شكل حسن من هذا، كلشي كله والذوق ديالو. تقدري في الطابلو تلصقي حاجه اخرى ماشي لي غوبلي، تقدر تجي احسن. انا حاولت نستعمل شي حاجه اللي بسيطه، تقدري تلقايها موجوده في المغازات مع هذا الحجر الصحي، ولا يقدروا لي غوبلي يكونوا عندك في الدار ديجا ما تخرجيش. كنحاولوا باش نبقاو في ديورنا. فوالا نديروا شي حاجه بسيطه باش الانسان يحاول ما يخرج. فوالا كما كتشوفوا غادي نستمر نلصق هادو كاملين. كما كتشوفوا كملت الكالندريي، ها هما لصقتهم لي غوبلي. شو كي كتجي على هذا الشكل. غادي نحاول نصايب الكاميرا هكا ندورها شويه ونوريكم. كما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل. ودابا كنت كنصايب في هادو كما كتشوفوا هاد الحروف. هاد الحروف رمضان مبارك. انا استعملت هادو عندي ديال وليداتي، هادو في البيض، وهزيتهم نوريكم واش درت لهم. ها يديا فيهم لي بايت بارتو. انا استعملت سواء تستعملي تلصقي لاكول، سواء ديروا لاكول هذه ديال المدرسه، ولا الاخرى اللي كتكون بحال هذيك وكتكون دايره بحال البوماده. فوالا باش ما نقولش السميه. دونك انا درتها بهاد عفوا بهذه ديال الصباغه. كتحاولي ديريها هكا باش هاد لي بايات يلصقوا لك. هذا كديري الصاقه مزيان لاكول عفوا، وغتهزي هاد لي بايات صايي ديريهم فوق الحرف. نزيد شويه هادو كتجي على هاد الشكل. لا لاكول في يديا. غادي نكمل، بقى لي حرف واحد عفوا. كنشوفش انا في الكاميرا دونك كنردش البال. درت نفس الشيء، درت لاكول. ودابا غادي ندير عاوتاني هنا كيبان غندير لي بايت. ما غنديرش هكا باش ما نضيعش. عندي هنا غادي نقلبها هكا وندير ليها ندير شويه لاكول بصبعي باش تلصق ليا هذه. فوالا نحاولوا نديروا البلايص اللي خاويين
دونك كتجي هكا. كنحاول نزيد لي بايات البلاصه اللي ما كايناش باش ما يبقاش داك الفراغ. كما كيبان لكم كيجي على هذا الشكل هكا. ابري نتيا تقدري ديري تستعملي اي حاجه، تقدري تكتبيها في ورقه وتحطيها تلصقيها من فوق الكالندري. تقدري ديري شكل اخر، انا كنعطي فكره. ابخي راه كاين افكار بزاف. تقدري تكتبيها في لي غوبلي. كاين بزاف ديال الافكار تبارك الله. دونك انا انا اختاريت هكا. اي من بعد كما كتشوفوا هنا في الكالندري غادي نلصقهم هنا. غادي نلصقهم هنايا ان شاء الله. غادي ندير سكوتش. وي غندير هاد اللصاق دوبل فاس، غادي نلصقو وغادي نحط هاد الحروف فوقو. غادي نوريكم كي غندير. وكما شفتوا بعد ما لصقت هنايا، هنا لصقت هذاك الصاقه دوبل فاس هنا كما كيبان لكم. ها هو لصقتو وابخي حطيت فيه هاد الحروف. ها هما راه لاصقين كما كيبان لكم. كيجي على هذا الشكل. غنمشي نحطو ليه باش يبان لكم. كيف ما شفتوا هكا قربتو انا باش حيت من البعيد كيبانوا الحروف في شكل. غنديكم عند الكالندري كتجي على هذا الشكل. انا عجبتني، جات حلوه زوينه، شكل مختلف وقزينه باللي عندنا. ولا كاع الا ما عندكش لي كوبلي